وانجح بالنهاية، ابديها بالي وبيا علي انهي الحكاية، ابديها بالي وبيا علي انهي الحكاية. والنظرة الاخيرة من شيخ العشيرة، والنظرة الاخيرة من شيخ العشيرة، معناها افتخر بعد الصبر وانهي المسيرة، معناها افتخر بعد الصبر وانهي المسيرة. علي طف النار، علي حمى الجار، علي طف النار، علي حمى الجار، علي نبي وغار ما تم موته وصيفه، علي يوم